دار الدباغ وفي تطوان. شحال من مرة كنبغي نمشي لدار الدباغ اللي كاينه في فاس، ولكن ما كنتش عارفه بلي كاينه في تطوان. هنا فين كتغسلوه كتصبنوه؟ هاد الحفار هادو. اول كتغسلوه كيرطاو كديروا الملاح. اول مرة. ايوا باش كيفسد ما كيفسدش. كديروا الملاح ساعة كتجيبوه تصبنوه ودرتوه في الشمس مشتوهم. نهار واحد كيبقاو هنايا كيمسحوا ديك الملاح وديك الوساخ وديك الدم ديالهم. حيت كتجبدو كتعدوا من هنا الحفار ديال الجير. هاد الحفار ديال الجد الصباغه ديالهم باش يتصبغوا. الجير هذا بواحد. غير الجير. الجير بواحد باش هذاك اللي كيغلي في الماء وكي والله حاول باش هذاك ياك. كيطيب لهم الشعر. دابا تما كيطير لهم ديك الشعار كيطير لهم كلشي. هنا كيرجع جلد. ايوا كيبقى شهر هنايا. دابا ماشي كامل واقيلا اللي كتحيدوا منه الشعر، كاين اللي كيحيدوا منه الشعر كاين كامل. كامل. واذا بغيتي تينا اذا بغيتي تجلد اذا بغيتي تعدلو بالشب عدلو بالشب. واذا بغيتي تعدلو بالجير عدلو بالجير. ايوا. من بعد ملي كيحيد منه الشعر عاد كدوزوه للصباغه. لا عاود كترجعوا للجير عاود. عاوتاني كتخرجوا تغسلوا مزيان عاوتاني رجعوا لا الجير. ما كتغسلوش. عاود كترجعوا للجير جديد. جديد. ايوا باش تا كيصحح مزيان. عاود كتعبى ديك السهرج راه هو كتبقى تصطب عليه برجلك. ديك السهرج راه هو. هذيك البويت اللي كاين ايوا تما. ها هو ستيتو. هذا اللي هنايا. كيجيبوا لي هنا كتبقى تصطب عليه برجلك وتخوي الماء جدادين عاود. لا زعما كيزطموا عليه برجلهم. باش كيتغسل. باش كيتغسل دابا هنا غير كيغسلوه. ايوا هنا عاد كيغسلوه. مزيان. دابا هذه معدله بالشب. هذه معدله بالشب. ما كطيقلاش الشعر ديالها. اللي بالشب ما كيطلهمش الشعر. ما كيطيقلوش اللي الشعر. معدله بالجير كيطلهم الشعر. اذا بغيتي تينا اللي بغيتي تينا. دابا هذيك اللي كيعدلوهم بالشب غير باش يجلسوا عليهم باش يديرهم ديكور. هي ايوا هي هذه هي هذه. واللي بغيتي معدله بالدبغ هاي اللي بغيتي معدله بالدبغ. هادو هما اللي معدلين بالدباغ كيحيد منهم الشعر كامل كيرجعوا في لون واحد ياك. لون واحد كيرجعوا. يعني بحال الغلمي بحال البقري. ايوا كنعدلوهم هنا عاود كتجبدوا عاود كتعدلوا للدبغ. عاوتاني كديهم الدباغ اللي هاي. دابا هادو مدموغين. هادي بغيتي يعدل بها التشانكله الصمطه البوكسيره اللي يدك. هادي غير كتوجد صافي واجدة صافي. دابا هادي واجدة ديك خصها عاد كتيبس وتطلق. الله يرحم يما. ومن بعد ما كيديروش الصباغه ولا شي حاجة. ها كديروا الصباغه اللي بغيتي تينا. يعني تصبغوها الصباغه اللي بغيتو ساعة اولا تخليها عادية. لا خليها هادي عادية. دابا مده كاملة كتبقى شهرين كدور بها. يعني الجلدة كتاخذ شهرين باش توجد. كتوجد. مزيان. دابا هادو ما علاش محطوطين دابا هنايا؟ هادو ما كيبقاو هنا كيبقاو هادو تفزدوا دابا صافي مصالحين غدوا دابا هادو باش يديروا البلدية تعبيهم. دابا هادو ما تفسدوا. تفسدوا دابا. واش كيعطلوا في الماء كيتفسدوا ولا كيتعطلوا مثلا في الجير ولا كتعطل في شي حاجة كيتفسدوا؟ كيتفسدوا ايوا. كيعدلوا بهم شي حاجة ولا كيترماو؟ ما صالحين دابا والو. ما صالحين والو ياك. ما صالحين والو واخا تجبد ما تجبدلكش شي حاجة يابسة. دابا ملي كتثقف كتكون رطبه ياك. معفونه دابا معفونه. بصح يابسة بحال اللي كتهرس. ايوا كتهرس بقيله تعرف بواحد. السلم هي. جيتي؟ لا ما عمرني اول مرة ما كنتش عارف كاينه دار الدباغ. انا كنت عارفه كنبغي نجي لا والو بلاصة ما كنعرفهاش. بعيد كنت عارف كيقول لك داب العقلة طلع معاه نيشان والو ما عرفتهاش. هادو هما ديال الصباغه هادو هادو. هادي درنا الحنة هادي. ما تلفش مولاها عنده الحنة باش. دابا كل واحد كيعمل الرمز ديالو. ايوا كل واحد. دابا هادي واقيلا باقا ما دار شي ديك العملية ولا دار الشب هادي. هادي فيها الشب هادي. فيها الشب. خصها تفزك وتجبد كما كنجبد هادي دار البصرة اللي ما كتشوفوش كينعسو هنايا. دار البصرة؟ اللي ما كتشوفوش. شدة رشيد الله يرحمه. الناس اللي ما كيشوفوش. اللي ما كيشوفوش كيكسر كينعسو هنايا. دابا واش جمعية؟ جمعية. جمعية. بحال الخيرية. عندها بملايين ماشي. وهذه روض مقابر. الروض المقابر. 10 كيلومتر بعيد على 10 كيلومتر ماكسين وغيكون. هذيك السيد اللي هنا. هذيك الباب المقابر. اي بالمقابر هذه اللي هنا ولا؟ هي با فيها هي كتبان. وهذاك واحد الزعيم كان مع حسن الثاني عبد الخالق طوري. هذيك القبر الكبير. ايوا عبد الخالق طوري كتسمع به. شكون؟ طوريس. طوريس عرفتو. كيسميو مدارس السمية ديالو طوريس، لا، عبد الخالق طوريس ماشي هو. وهذيك الضريح ديالو، القبر ديالو راه هو. هذا القبر هذا كبير. كبير، فين هو ديك الشباك خضر. هذاك القبر ديالو. وهذيك المدرسة مع هذا الحر. مع هذا الحر. هذيك أول مدرسة تبقى في تيطوان هي هذيك. جبل داس هو هذاك. كيبان من الجهة اللي هنا ولا؟ تبارك القصبة تاع اسبانيا. فين؟ الفوق في هذه البلاصة هذه الفوق. هذيك المدرسة كانت ديك المدرسة هذه. المدرسة هي الفوق هي. فوقية. موراها. واقيلا في ديك الجهة كتهود كتلقى الخندق. حبيبي. خندق. سيدات الحراسة هذيك. الحراسة هي قشرة اسبانيوس. كانوا دابا خاوية كيصلحوها. أنا عرفت. كاين جوج، كاين وحده هي هذه وحده هذه اللي كنا حنايا. وهذا الفندق كيما تشوف البهايم. هذا هي الفندق ديال البهايم هذا. البهايم والكسيبه وكل شيء. دابا الناس باقي عندهم هاد البهايم وكسيبه. قليله. قليلين. دابا كيما تشوف عندهم. دابا بغيتي تلعب بان الدار بيتو هنايا. ديال المغرب تبارك الله ما شاء الله عليكم والله. مريم ماتوا مساكن. حتى ماتوا خدامين هنايا. مريم ماتوا مساكن. دابا كل واحد عنده شي حاجة هنايا. كل واحد عنده الفريق ديالو. يا يعني كيبقاو يتوارثوهم. ايوا. حليله. ايوا دابا غادي نكمل صافي، نكمل نهائيا. دابا غادي مكملة رطبه وعلى دابا هادشي هذا كيقشروه منا. كنقشرو هذه. شنو سميت هادي؟ السدريه. السدريه. الله يبارك فيك. هما اللي تغبوا بالجير، دابا هذه اللي تغبت بالشب. هذه بالشب وهذه بالجير. هذه كتبقى شهرين كنا كتطبخ فيها. شهرين وانت كتطبخ فيها. ماشي وحده. بزاف. تحطهم مع بعضياتهم. كيخرجوا مع بعضياتهم. مع بعض. مثلا واحد 10 يبقاو يدوزوا في شهر. ايوا لا 60 ياما. قد بالله هيدا. كتزول هذيك الشحام وهذيك الوساخ، كتزول لها كلشي. كتبقى غير الجلدة. كتبقى عادي. دابا هذه مكملة، بغيتي عاد بها التاكله، السلطة، الصاك. الصاك، اللي بغيتي عاد، بغيتي كتب فيها شي حاجة، صف. وعلقها. وعلقها اللي بغيتي عاد فيها عاد بها. تبارك. هذه ما تخافش نفس هذه الطبيعية. تبارك الله. وهذه المعزه، هذه مدوغه بالشب وهذه مدوغه بالدباغ. دابا هاد الشب هذا مشى تعلق ولا تحط في شي بلاصة. هذه غالبا كيعدوا كيصليو عليهم. مزيان. مثلا هادو الثمن ديالهم شحال كيتراوح واحد؟ هذه الوحدة. هذه مثلا هذه. هذه 4 فرنك الوحدة. 4 فرنك الوحدة. واجدة. واجدة معدة فيها المعنى. وهادو هما اللي كيكونوا بالشب. باش واش خصك تبيعها ولا خصك تعدلها ولا خصك تشريها؟ لا غير تشريها مثلا. مثلا تشريها. ولا شي حاجة. شي حاجة تبيعها. هادو هما شحال كتعيط؟ غير كتعيط. اثمنه وصافي. اكثر مني انت 40 سنة، انا غير 25 انا ما كنبيعوش، انا كان عندهم مواليهم. هما كيتباعوا ايضا، كتجبرهم ب 6000 فرانك، كتجبروهم بحال هيدا حنا. الصور ما ديالش هذيك 100 درهم. 100 درهم. تعالوا كتعدل هيدا، تعالوا كتعدل هيدا. يا ود البقري غيكونوا قلالين عندكم هنا واقيلا. البقري كيكونوا قلالين، كديروا مع اللي روي كيبقاو يجيبوا لكم يا. مزيان تبارك الله. وهنا غادي تكون ثالث الرحلة ديالنا في دار الطباق تطوان.